اليوم أيها المبرمجين، أيها الأصدقاء، سوف نتعلم كيف يمكن التحكم بنافذة. هذه النافذة، هذا الفورم، يمكن عن طريق التحكم بهذه الأزرار أن نكبر ونصغر النموذج. لنرى الآن يوجد نسبة مئوية، النموذج كله يأخذ مساحة جديدة بالطول وبالعرض. فإذا أصبح لدينا هذا النموذج. الأصدار الموجودة لنا أولا هي عملية الإقلاع. عند إقلاع اليوزر فورم يوجد متغير تم حفظ اسمه في بداية البرمجة للطول وللعرض. هذا اللقب يحتفظ في الذاكرة لأنه سوف يستخدم في البرمجة التالية. فإذا إن هذا المتغير يأخذ مي، أي أن النموذج عرضه النموذج ارتفاعه. هذا اللقب عندما يبقى في الذاكرة عند تفعيل الفورم يبقى الرقم في الذاكرة. من يستفيد من هذا الرقم؟ هذا الزر. هذا الزر يقوم بعملية زيادة للرقم الذي كان موجود، تمام؟ فإذا لنلاحظ البرمجة الأخرى هي عملية التغيير موجودة هنا. فإذا هذه هي البرمجة التي تتحكم بكل الأدوات. نلاحظ أن هنا يقول مي، أي النموذج حجمه يساوي قيمة السكرول. فإذا لنلاحظ الآن ما هو الذي سوف يتغير. التغير الأول يقول أن النموذج حجمه أو عرضه يأخذ ما كان موجودا في الذاكرة ضرب عملية ضرب القيمة التي أخذها السكرول، القيمة الزيادة، لأن السكرول يضاف مع كل نقلة تضاف رقم تقسيم 100. فإذا هذا الرقم في هذه الحالة يزداد، وإذا كان ناقص فإذا ينقص. هذه البرمجة الأولى خاصة بالعرض. هذه البرمجة الأخرى خاصة بالارتفاع. أيضا تأخذ الرقم القديم الذي تم الاحتفاظ به وتضربه عملية ضرب مع قيمة السكرول التي استنتجت بعملية استخدام المستخدم، عملية النقل المستخدم على هذا السكرول وتقسيم 100. في هذه الحالة تم التغيير هنا للنموذج. أما السطر الباقي هو عبارة عن عملية ملاحظات لأداة موجودة تذكرنا أو تعطينا ناتج الذي يحصل، أن تغيير الكابشن لهذه الأداة أن السكرول فاليو على 100. فإذا إنها تعطي الرقم الذي يتغير بالسكرول ويضاف إليه الإشارة المئوية، ونحن بذلك نستوضح أن هذه هي الإشارة المئوية. أما الظل الأخير هو ظل كلوز، إنه إنهاء الفورم أو إغلاقه. فإذا البرمجة البسيطة هي عبارة عن يوجد ظل السكرول يأخذ قيمة نسبية، أي يعود إلى ما كان عليه. فإذا البرمجة بسيطة، أي أنها عندما ننقر نحن هنا تتغير، وهنا يتغير الطول والارتفاع الخاص بالنموذج. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في درس جديد إن شاء الله غدا، بأمان الله.